وكنا في حال عجيبة مع رمضان. أول ما دخل علينا الشهر كنا مجتهدين مسارعين، يقرأ الواحد منا الصفحات من المصحف ولا يمل، ويجتهد في الصلاة وفي ذكر الله عز وجل. ثم أصابنا الكسل، فلنكن كحال النبي صلى الله عليه وسلم والسلف مع شهر رمضان. كان الواحد منهم يبدأ شهر رمضان بنشاط وهمة، وكلما مضى يوم من رمضان زادت همته ونشاطه، حتى يكون خير أعمالهم في رمضان هو ما يكون في آخر رمضان. فإياك يا أخي وإياك يا أختاه أن تكرر ما كان في الأعوام الماضية، فإن لا ندري، لعلنا لا ندرك رمضان مرة أخرى. فلنجعل خير أيامنا في خير شهورنا في شهر رمضان، ولنجتهد ولنحافظ على نشاطنا، وكلما مرت أيام من شهرنا زاد خيرنا وزاد اجتهادنا وتقربنا إلى ربنا سبحانه وتعالى. لعلنا أن نخرج من هذا الشهر برحمة الله ومغفرة الله وعتق الله لنا من النيران وبإجابة دعائنا. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا من أهل الخيرات، والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.